ألم عاهد إليكم ألم أعهد إليكم يا بني آدم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان ألا تعبدوا الشيطان ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم إنه لكم عدو مبين إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني وأن اعبدوني وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم هذا صراط مستقيم هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون أفلم تكونوا تعقلون أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي
ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل
खल्क़िन अलीम खल्क़िन अलीम अल्लज़ी जअल लकुम मिनश्शजरिल अख़ज़रि नारन फ़इज़ा फ़इज़ा अन्तुम मिन्हु फ़इज़ा अन्तुम मिन्हु तूक़िदून फ़इज़ा अन्तुम मिन्हु तूक़िदून अवलैस الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده الملكوت كل شيء وإليه ترجعون بيده الملكوت كل شيء وإليه ترجعون